السلام عليكم إخواني في الله. كالمعتاد يوميا وصفات تقليدية بمكونات بسيطة جدا جدا ولكن فعالة بإذن الله. كما سبق الذكر أننا تكلمنا في فيديوهات سابقة عن مشكل الزكام ونزلات البرد، وإن شاء الله اليوم جيت نشارك معكم وصفة. هذه الوصفة اللي تصيب هي وصفة لعلاج مشكل يصيب الأطفال. هذا المشكل وهو السعال عند الأطفال، خصوصا هناك خصوصا الأطفال التي يأتيهم السعال بالليل أو بالنهار ويسبب لهم مشاكل. وإن شاء الله هناك وصفات بسيطة جدا لعلاج هذا المشكل. السعال عند الأطفال، يعتبر السعال رد فعل طبيعي للجسم يعمل على تنظيف مجرى الهواء من المخاط والمهيجات مثل الغبار أو الدخان، ونادرا ما تكون علامة على شيء خطير، وغالبا ما يكون السعال عند الأطفال بسيطا ولا يحتاج إلى أي تدخل علاجي. ومع ذلك هنالك بعض الحالات التي قد تتطلب تدخل طبي، مثلا حالات السعال التي لا تخف حدتها أبدا، والحالات التي يرافقها الصفير، سعال كحة مع الصفير في الصدر وغيرها. ومن الجدير بالذكر أنه يجب على الأهل إيلاء السعال أهمية خاصة في حال كان يحدث في الليل أو بعد التمارين أو خلال موسم الحساسية، موسم فصل الربيع. وإن شاء الله اليوم جيت نشارك معكم بعض الوصفات اللي هما بسيطة ولكن فعالة بإذن الله. المكون الأول اللي نستعمله في علاج السعال عند الأطفال وهو البصل. البصل مضاد حيوي لا مثيل له، حدث بلا حرج. وكما تعلمون أن البصل متوفر في أي منزل متوفر فيه البصل. وكذلك سوف نحتاج في هذه الوصفة إلى عسل، بصل وعسل، مكونان خطيران، خطيران بمعنى لهم فعالية كبيرة على جسم الإنسان سواء الصغير أو الكبير. الوصفة كالتالي: يطبخ البصل ويعصر ماؤه ويخلط بعسل، ويأخذه الطفل المصاب بالسعال يأخذ منه جرعات 5 مرات في اليوم، فإنه مفيد للسعال. بمعنى الوصفة: نأخذ البصل ونقوم بتنقيته ونضعه في إناء ويطبخ في الماء، يطبخ لمدة حتى الغليان. وفي هذه اللحظة يمكن أن تأخذ البصل المطبوخ وتقوم بعصره، تضعه في مثلا في قطعة ثوب وتحزم عليه وتعصره جيدا، تأخذ ماءه. أو هناك طريقة أخرى: تأخذ البصل المغلي في الماء وتضعه في خلاط، يضرب في خلاط البصل بمائه الذي طبخ فيه، وعندما يضرب في الطراب يصفى، وتأخذ ذلك العصير مصفى طبيخ البصل بالماء ويخلط بعسل، ويأخذه الطفل المصاب بالسعال 5 مرات في اليوم، جرعات قليلة.
مقدار ملعقة صغيرة أو 2 لمدة 5 مرات في اليوم، فإنه مفيد جدا للسعال. يعني عصير البصل سواء بالطريقة الأولى أو الطريقة الثانية يخلط بعسل، يحرك، يمزج جيدا، ويأخذ منه الطفل المصاب بالسعال 5 مرات في اليوم على شكل جرعات، يعني ملعقة صغيرة أو 2. هذه بالنسبة الوصفة الأولى. نمر إن شاء الله الوصفة الموالية. الوصفة الموالية إخواني في الله تتكون من الجزر، أو بما يسمى بالعامية المغربية خيزو، هو الآخر متوفر في المنزل. طريقة سهلة: يفرم الجزر، نقوم بفرمه بحكه، أو يطحن ويطبخ مع السكر. عندما يطبخ نقوم بضربه في الخلاط، بعد ضربه في الخلاط نقوم بتصفيته، ويشرب منه الطفل المصاب بالسعال 3 مرات في اليوم، مقدار كأس صغير، كأس صغير 3 مرات في اليوم، كأس في الصباح، كأس في الغداء، وكأس بالليل، يعني قبل الأكل. كأس صغير. كما تعلمون الجزر مفيد للأطفال. الوصفة أظنها سهلة: يؤخذ الجزر، يفرم أو يطحن، ويطبخ مع السكر، يعني قطعتين من السكر. عندما يطبخ نضعه حتى يصبح بارد، ويضرب في الخلاط، ثم يصفى، ويأخذ منه الطفل المصاب بالسعال مقدار كأس صغير 3 مرات في اليوم، في الصباح، في الغداء، وقبل العشاء، يعني قبل الإفطار وقبل الغداء وقبل العشاء، فإنه مفيد جدا للسعال. إن شاء الله نمر الوصفة الموالية بإذن الله. الوصفة الموالية إخواني في الله لمشكل السعال عند الأطفال، سوف نحتاج إلى الكمون والعسل. وصفة سهلة وفعالة بإذن الله، وبسيطة ولكن فعالة. يخلط الكمون بعسل، ويتناوله الأطفال مقدار ملعقة صغيرة في الصباح والظهر والمساء بالليل. بمعنى نأخذ كمية من الكمون، مقدار 3 ملاعق كبيرة، ويخلط بعسل، يخلط في كأس. نضع الكمون في كأس مقدار أو في إناء صغير أو على هذا الشكل، ويضاف إليه العسل، ويخلط جيدا حتى يصبح ممزوج جيدا. ويأخذ منه الأطفال أو الطفل المصاب بالسعال 3 ملاعق يعني في اليوم، ملعقة صغيرة في الصباح، يعني قبل الإفطار وقبل الغداء وقبل العشاء، فإنه مفيد جدا للسعال. أظن أن الوصفة سهلة وفي متناول الجميع. إن شاء الله نمر الوصفة الموالية. الوصفة الموالية والأخيرة لمشكل السعال عند الأطفال، سوف نحتاج إلى الجزر. الوصفة كالتالي: يشرب عصير الجزر مطبوخا مع السكر، مقدار نصف كوب 3 مرات في اليوم. يعني نأخذ الجزر ونقوم بطبخه مع الماء،
وعندما يطبخ نضعه حتى يصبح بارد ويضرب في الخلاط، يعني مطبوخ مع السكر. نأخذ جزر ونقوم بطبخه مع السكر ونضعه يعني حتى يدفأ، حتى يصبح بارد، ونضربه في الخلاط. ويشرب منه الطفل المصاب بالسعال 3 مرات في اليوم، نصف كوب في الصباح على الريق، ونصف كوب قبل الغداء، ونصف كوب بعد العشاء. وبهذه الطريقة فإنها مفيدة جدا لمشكل السعال. أسأل الله العفو والعافية للجميع، ولا تبخلوا بالاشتراك في القناة ونشر الفيديو قدر المستطاع لتعم الفائدة، والضغط على اللايك حتى ينتشر الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.